ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. ولسه النهاردة تاني يوم العيد. عملت كده فضلة خيركم. كنت جايبة بدنجان وفلفل وكوسة. عملت شوية محشي بقى كده يعني اللي قلبك يحبهم. هنا جبت بصلتين، بس بصلتين ايه كبار. ورحت ضربهم في الكبة، حتى لقيت حتة لسه ما اتخرطتش، خدتها وخرطتها لحد ما خليت البصلة اصفرت، ما خليتهاش عملت قوي يعني، احمرت قوي. ورحت ضربة في الكبة القوطة. عملت مرتين يعني جي كيلو ونص كده قوطة. ورحت ضربة بقى في الكبة ورحت حاطة، بس اضرب كمان واحدة. انا بقى حطيت قلبين ماجي وحطيت فلفل اسمر وحطيت بهارات، حطيت كمون وحطيت شطة. شوية محشي بقى كان في منتهى الجمال. حطيت شطة اهو. وغسلت كده يجي كيلو ونص برضو قوطة. غسلت كيلو ونص رز ولا ايه. حطيت ملح، حطيت في الصينية، حطيت الصينية ورحت غسل الرز وحطيته عليه، صفيته من المية وحطيته عليها. كنت مخرطة تيجي 3 حزم خضرة، قلبتهم كده في بعضيهم. وحطيت بقى التسبيكة، كانت بردت شوية، كنت ركنتها بردت. لازم بقى الحكاية دي لازم ايد، لازم تقلبي بايديكي عشان الخلطة كلها كله يخش في بعضيه. بعد كده هنشوف ناقصها ايه حاجة نحطها لها، اللي عايزة ملح، عايزة كمون، بهارات، اي حاجة نزودها يعني. بس والله شوية محشي كانوا زي العسل. مبقتش احب اجيب الفلفل الرومي، بقيت احب اجيب الفلفل الطويل ده، لان بيبقى حراق كده وطعمه جميل. وافتح بقى شوية كده، وبعد كده بقى قعدت كملت الباقي. بالله عليكم تنسوني في اللايك والشير، عشان القناة تكبر كده وتبقى نبقى أسرة كبيرة إن شاء الله. لقيت عايز ملح، حطيت له شوية ملح وقلبته. أنا رحت حشيته كله وحطيته في الطبق. وبعد كده رحت إيه، رحت حشيته بقى. بعد ما حشيته وخلصته كله رحت حاطاه كله، رصيته في الحلة وأنا واقفة. ما جبتش الا بدنجان، لقيت البدنجان الابيض مش حلو، جبت 3 4 كده، والباقي كله اسود، وكوسة وفلفل. وعملت برضو جنبيه ملوخية. الملوخية دي ما نقدرش نستغنى عنها خالص. حشيت كده شوية دولت ورحت بقى قعدت كملت. خلصت اهوت المحشي كله خلص. وكنت عاملة بقى الشوربة، كان في عندي شوربة من بتاعت اللحمة بتاعت امبارح، حطيت عليها بقى قلبين ماجي كده وحطيت ملح، وحطيت بقى كله على عملت حلتين محشي. حطيت شوية شطة على الشوربة. اجيب الحلة التانية بقى. الحلة كانت اتسعت من وهي حاطة فيها الصلصة.
والله كنت جايبه برضو ورق عنب بس ما عملتش ورق عنب. قلت لما اخلص البدنجان والفلفل دوت الكوسه والحاجات دي تخلص الاول، لان لما بعمل كله ما بيتاكلش مع بعضيه، في حاجات بتفضل وحاجات بتتاكل. فقلت دوت بقى دوت يتاكل لوحده، وبعدين بعد كده ابقى اعمل الورق العنب مع صينيه رقاق مع اي حاجه كده وخلاص. بس والله كان تحفه. حطيته على البوتاجاز وعملت بقى شويه ملوخيه كده يستاهلوا بقه زي العسل. طب ما انا غطيت الحلقه، يعني ليه ما شلتش الكاميرا؟ نسيت. في حاجات كتير الواحد بيبقى واقف قدامها بس الواحد بيبقى ملخوم بينسى. معلش بقى يا ولاد استحملوني. انا ده لسه كنت اسلق اللحمه. على ما المحشي استوى كانت اللحمه هي كمان استوت. حطيت لقطايه وبصلايه برضو نفس اللي حطيناها في اللحمه بتاعت الفته، ورق لوري وحبهان. لسه الشوربه انت هتاخد لها شويه. شلت بقى المحشي كان استوى، واصلا كان ماكلوش وهو سخن قوي عشان خاطر كانش في حد لسه موجود. على ما خلصت كانوا هم جم، ركنت شويه يعني. وهنا بعمل شويه ملوخيه، خدت شويه شوربه وحطيت لهم برضو معلقه التوم بالكزبره. هجيب بقى المضرب عشان فيها حتت متكتله كده. لقيتها حادقه شويه، حطيت لها حتى الملوخيه ده. بعمل بقى الحتت المتكتله كده عشان تفك بالمضرب. شلت الريمه البيضه دي كلها، لميتها كده، شلت منها شويه كتير. بس الملوخيه والله العظيم كانت مسكره، كانت سكر اكني عامله حاطه فيها سكر. حطينا بقى معلقه السمنه وحط الثوم. صلى على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. المعلقة سخنت، خليها بس تصفر كده واروح احطها. بس كده احطها بقى على خضرة وزي العسل اهي، وبالهنا والشفا. متنسوش بقى في اللايك والشير، الاكل جميل اهو وسهلة سهلة وبسيطة. يلا مع الف سلامة، كل سنة وانتم طيبين.